صباحكم مشرق بنور الله، والتوكل على الله، والثقة بالله، وحسن الظن بالله، والعمل على تقوى الله، والحب في الله، والصدق مع الله، ولا إله إلا الله. صباحكم فل وصباحكم ورد وصباحكم ياسمين. ازيكم يا حبايبي؟ يا رب تكونوا بأحسن صحة وحلو. النهاردة هوريكم أحلى صباح في الأرض كده، نتمشى مع بعض كده، وهوريكم أرض البطاطس، وهوريكم أرض الخضرة، وهنجيب شوية خضرة كده مع بعض، وهقولك ازاي تحتفظي بيها لآخر السنة وهي محتفظة بخضارها، وشوية نصايح كده على الصبح واحنا ماشيين كده هنذكر الله ونقول لا إله إلا الله، ولا حول ولا قوة بالله. دايما ما تنسيش أذكار الصباح، مهمة جدا صراحة، بتباركي يومك وبتحس ان يومك يعني ايه بيبتدي بحاجة حلوة كده. وانتوا اللي شايفينها قدامكم دي يا حبايبي، دي ارض بطاطس. البطاطس وهي خضرة ما تستغربوش، حد فيكم شاف شجر البطاطس قبل كده؟ ودي ارض بطاطس قدامكم ما شاء الله، ارض كبيرة، زرعة كبيرة، ارض جنبينا يعني ايه مزروعة بطاطس. بصراحة أنا بحب أبصلها دايما لأن شكلها حلو وجميلة بصراحة، وبحب دايما كده يعني أستمد يومي من الخضرة كده. واللي انتوا شايفينه قدامكم ديت أرض اللي هو القمح، الغلة، في ناس بتقول عليها كده وناس بتقول عليها كده. تعالوا بقى هننزل أرض الخضرة اهوت، وهنجيب شوية شبت على شوية بقدونس على شوية جرجير ونتمشى شوية كده، وهوريكم التوم والبصل اللي أنا زارعاه، جميل بصراحة وشكله حلو وأخضر. شايفين الجمال. وتعالوا هقول لكم على اول معلومه النهارده معانا، هي عن الخضره عموما. الخضره دايما حاولي تجيبيها وتغسليها، ودايما حاولي دايما تجيبي الخضره اللي فريش تلاقيها قدامك، يعني ايه الخضار بتاعها يكون ايه، خضار كاتم كده، ما تكونش صفرة. ودايما تجيبيها تغسليها وبعدين تقطعيها، دايما مش تقطعيها خالص الا بعد، عشان تحافظ على الفيتامينات والمعادن الموجوده فيها. ودايما حافظي على الخضرة عموما. اخرطيها طبعا، اعملي لك طبق السلطة، حاولي تضيف الخضرة لطبق السلطة. دايما حاولي تاكليها هي وهي خضرة كده، تضيفيها مع طبق السلطة، تضيفيها جنب الجبن، جنب الأكلات. دايما هي مفيدة جدا يا حبايبي. دايما احنا بنهمل الأكل الخضرة، بس الخضرة مفيدة جدا. وشايفين اللي قدامكم ده ايه؟ ده توم اللي انا زرعاه. دايما بخصص حتة جنب في الأرض كده، بزرع فيها خط الثوم وبحط عليه بصل. دايما بحب اجيب الخضار يكون فريش كده. وشايفين اللي قدامكم دي ايه؟ كرنب. والكرنب بتاعنا لسه صغير اهو، ملفش معاكم. ده خط بزرعه كده على يا دوبك، لينا لا اللي يعوز حوالينا كرنب حاجه حلو. وعندي زرعه زبانخ اهيت اللي انتوا شايفينها، هبقى اجيبها واطبخها معاكم في فيديو تاني ان شاء الله. ودي ارض اللي هي الغله، القمح، في ناس بتسميها كده وناس بتسميها كده. وتعالوا هجيب شوية الخضار معانا وهنضفهم كويس عشان اغسلهم، وهوريكم البصل وهوريكم الفجل ازاي انا زرعه. ودي كزبرة، ده كزبرة، ده جرجير. ايوه ده الجرجير، ما خدتش بالي. الجرجير دايما يا حبايبي حاولي تحافظي عليه، الجرجير مفيد جدا جدا للوقت اللي احنا فيه ده، ومفيد جدا، بيرفع مناعة الجسم عموما، ومفيد جدا للضوافر وللشعر ولكل حاجة وللجلد، وبالذات للبشرة يا حبايبي. الجرجير مفيد جدا للبشرة. دايما حاولي تحافظي على طبق السلطة ده وتضيفي له، حاولي تستخدمي فيه جميع كل حاجة. وده الكزبرة معانا هي. في بعض الناس ما بتحبش ريحتها وهي خضرة، بس بصراحة أنا مش كنت بحبها، بس صراحة ما جربتها، أكلتها مرة واتنين. دايما حاولي يا حبايبي تاكلوا اللي بيفيدكم. وما شاء الله الحمد لله، يعني الواحد يعني ما تاكل خضار كتير كده تحس ان بيرفع مناعتك وبيخليك. بس اهم حاجة تحافظي انك تغسليه دايما، تغسليه غسيل يكون حلو. شايفينها الخضرة وهي فريش جميلة ازاي ومنظرها جميل. دايما حاولي تجيبي الخضرة بتاعتك تكون فريش وتكون خضرة قدامك كده، والخضار بتاعها يكون غامق. دايما حاولي لما تجيبي الخضرة تكون الخضار بتاعها يكون غامق شوية. ودايما يا حبايبي حافظي على البصلة، دايما تاكلي بصلة خضرة الصبح. اللي في الزمن اللي احنا دي البصل بيهاجم اي ميكروب في الجسم وبحافظ على المناعة. والكرنب يا حبايبي مفيد جدا جدا برضو. حاولي الكرنب حتى لو عملت المحشي يعني ايه واكلتي. اللي بجيبه ده بقدونس، والبقدونس مفيد حلو جدا، مدر للبول، وبحافظ على مستوى المياه في الجسم، ومفيد جدا جدا لمرضى السكر.
البقدونس حلو خالص، حاولي تاكليه برضو، تضيفي له طبق السلطة، حاولي يعني ايه يومك يكون كامل متكامل كده تحافظي. وكده شوفوا بوريكم منظره جميل ازاي، منظر بصراحة ممتع وحلو. ده الخط يعني كامل، اللي مزروع توم على بصل على فجل وجرجير والحاجات دي كلها انا زارعة فيها. ودايما يا حبايبي انا بحب اتمشى يوميا كده، اجيب شويه ورق كرنب اللي انتوا شايفين ده للطيور، دايما بيرفع مناعه الطيور. لو جبت كرنب مثلا في مره والورق بتاعه ما ترموش، دايما خرطيه للفراخ بيرفع من مناعتهم. واجيب شويه اي حاجات زايده كده، بنضف دايما كده، واجيب اي حاجات زايده كده واطشها للبط والفراخ، واجيب شويه برسيم اخرطهم للبط والفراخ. وهنا جبت معاكم البصل، وشايفين البصل اللي معايا ده، انا جبته كان عندي البصل ولقيت طالع فيه زراع كده، فروحت واخداه زرعته. شوف طلع وبقى بصل جميل ازاي، شايفينه حلو ازاي. ده البصل اللي انا بشتريه اللي للاكل، وبلاقيه بيزرع كده، فاستغلته ازاي، خدته زرعته حلو كده، طلع جميل زي ما انتوا شايفينه كده. يعني كده اكني ما خسرتوش، استفدت منه اكبر استفادة. شايفينه اهي، رص البصلة تحت اهي، وشوف طلعت وجميلة ازاي وحلوة ازاي، والعروق بتاعته جميلة حلوة خالص. بستعملها دايما لما ما باجي اعمل الكباب، اللي هو الكباب اللي بتاع الشرقوة بتاعنا ده، اللي بيبقى كباب الرز، بعمله لكم في فيديوهات جاية كتير، هوريه لكم مرة. بستعمله عروق البصل ده حلو خالص، هي وعروق الثوم. وهنا بجيب شوية فجل كده، بحب دايما اجيب الفجل واغسله، وخصوصا راسه، انا دايما بحب راسه هي اللي مغذية جدا جدا، لازم تحافظي عليها، مفيدة خالص هي اكتر من الاوراق بتاعت الفجل، دايما لازم تحافظي عليها. وبجيبه كده دايما وبنضف راسه بالسكين وبغسلها. والحاجات اللي زي ده دي دايما باخدها اوديها للبط والفراخ. وكده بوريكم شايفين كده بكون خلصت كل لهيته، ورايحه ده عشان اغسل ايدي في حوض المكنه. وشايفين منظر الشجره جميل ازاي، والخضره بصراحه انا بحب دايما يعني يومي اتمشى كده شويه واشوف المناظر الجميله اللي قدامكم دي، وحبيت امتعكم بالمناظر الجميله دي. ويلا هغسل ايدي في حوض المكنه، وكده بكون خلصت. شايفين وده اللفت ده انا مزروع في البرسيم ده، يعني الواحد بيحب يستغل كل حاجة بدرناه في البرسيم، وبناخده ونستغله، يعني ايه نعمل بيه مخللات. وشايفين الشجرة جميلة ازاي، وشايفين الخضرة. ويا رب فيديو النهاردة يكون عجبكم، أهم حاجة ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب للقناة. ويلا غسل ايدي كده جري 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 اوام عشان اروح احضر الفطار ونفطر. واسيبكم تستمتعوا شويه بالخضره دي، واوريكم من مكنه الميه شايفينها اهي، دي دايما دي اللي بنسقي بيها الارض، بندورها بنسقي بيها الارض. شايفين مناظر حلوه. ويلا ما اغسل ايدي كده، بصراحه رحت اغسل ايدي لقيت الميه مش اللي هي، قلت يلا مش مشكله هغسل ايدي وخلاص. وكده خلاص خلصت كده، هغسل ايدي مؤقتا عما اروح. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.